إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. ما شاء الله. كل نفس بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة. ما شاء الله. إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. ما شاء الله. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. ما شاء الله. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا ما شاء الله. لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار. ما شاء الله. لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. الله الله. ما شاء الله. خالدين فيها. نعم أجر العاملين. نعم أجر
الذين صبروا نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون الله يبسط الرزق